سالناكم شنو تردون نصور لكم اكثر شيء. اكثر شيء اجانا هو تردون نصور لكم القياسات الخاصة، فبهذا الفيديو راح اشوفكم اكثر عدد من الموديلات اللي تكون بالقياسات الخاصة. مثلا هذا القميص اللي يكون بهالجمال سعره قد؟ سعره 24,750. توفر به اللون الثاني اللي هو اللون اللي يكون على الزيتون. ايضا موديل ثاني يكون بهالشكل كلش حلو، تشوفون الخامة مالته، يعني اعتقد مبينة هي لان كلش راقية. هذا الموديل الثاني اللي يكون بهاي الشيكه السادة حتى ما يحيركم بالتنسيقات. عندنا اذا تحبون هيج ديزاينات، تسمعوا الخامة شلون ذابه نفسها، لا تحتاج كوي ولا تحتاج كل هاي الامور. توفر به اللون الثاني اللي هو اللون الازرق، توفر باللون الوردي، توفر باللون البرتقالي. موديلات كلش حلوة وراقيه اذا نوفرها لكم. بعد خلي اشوفكم هيج ديزاينات ايضا تكون بسعر 24,750. هاي الموديلات القياسات الخاصة وبعد هاي التشكيلة كلها متواجدة داخل كوك شارع فلسطين.